تغلي البسبوسه على النار. تعالى اقولك عملتها ازاي. معلقه سحريه هتخلي البسبوسه عندك في حته تانية خالص. وداعا بقى لفشل البسبوسه، خليكي في الطريقه دي بجد في منتهى الجمال. يلا بينا نشوفوا مقاديرنا عباره عن ايه. 3 كوبايات من السميد اللي هو السمونينا يا جماعه، بجيبه من عند العطار السايب، ما بجيبش الكياس. ناس كتيره بتقول انا بجيب الكياس عشان تنجح معايا. طيب احنا هنوفر حاجات كتيره النهارده في البسبوسه، وهتطلع معاكي في منتهى الجمال، وهتشرب معاكي الشربات بجد حاجه كده اللهم بارك. جبت عندي هنا مقادير المكونات السايله: كوبايه من السكر، كوبايه من الحليب، وكمان كوبايه الا ربع من السمنه. طيب في ناس كتير هتقول لي ينفع بدل السمنه احط زبده؟ انا ما بفضلش صراحه الزبده، مش في كل حاجه الزبده. هي البسبوسه يا جماعه من الحاجات اللي هي لازم السمنه، ما ينفعش الزبده. ليه؟ عشان الزبده فيها ماده من الميه، مش لازم احط لها زبده خالص. حطيت المعلقه السحريه اللي هتخلي البسبوسه في منتهى الجمال، معلقه العسل الكلوكوز. طيب في ناس هتقولي مش متوفره عندي العسل كلوكوز. ينفع عندك شربات كون تقيل جدا او عسل نحل. طبعا هنا جبت بقى المكونات اللي هي السايله، رفعتها على النار وهسيبها تغلي عندي او تسخن لغايه لما السكر يدوب معايا. جبت الثلاث كوبايات من الدقيق السومينينا او السميد، حطيت عليهم معلقه صغيره من البيكنج باودر، رشه من الملح، شويه جوز الهند عندي، وشويه من السوداني. اي نوع مكسرات انت بتحبيها تحطيها عندك في الخلطه، وتقلبي كويس جدا اللي هو السميد الاول. بعد كده جبنا الخليط بعد ما برد نهائا وسبته يهدى كده، ما ينفعش احطه سخن على السميد عشان ما البسبوسه عندي ما تخشش الفرن تحجر معايا. وهنا بقى فايده البسبوسه عندك في العجن بتاعها، اوعي تعجني كتير. كل ما تعجني كتير هتلقي البسبوسه اللي هو دي السيمونين يا جماعه هتلاقيه نشف معاكي كده، وهتلاقيه تماسك في بعض. احنا عايزين المكونات بس يا دوبك تتخلط كده مع بعض، وتعرفي بس القوام بس تقيل ولا خفيف. اكتر من كده مش هتعملي في البسبوسه، بجد في منتهى الجمال. بصوا بقى الجمال بقى، شايفين بقى العجينه كده منتهى الجمال. هنخلي المكونات سايله شويه، مش سايله قوي قوي زي ما انتم شايفين. جبت الصينيه اللي هي بتاعه البسبوسه، دهنتها دهنه بسيطه جدا من السمنه، ولو مش حابه تدهنيها مفيش اي مشكله. انا دهنتها هنا عشان بس تبقى تدي لون من تحت جميل. في ناس كتيره تقول لي ممكن بنحطه الدقيق اللي هو السمنينه عشان تدي كرمله كده من تحت ولون جميل. لا انا يا جماعه ما بعملش كل الكلام ده. طبعا هنا بص البسبوسه عندي عشان ما شاء الله القوام بتاعها مظبوط، تلاقيها عملت معاكي في الصينيه فرشت بسرعه. كنت مولعه الفرن على درجه حراره 160، هحطها في الفرن. كن بقى احضر الشربات عندي: كوبايتين سكر، كوبايتين ميه، وهحط عليهم معلقه عسل كركز عشان يبقى الشربات تقيل شويه عندي، وهرفعهم على النار. يا دوبك الشربات هيغلي عندي لمده 10 دقايق ل 15 دقيقه، كانت البسبوسه طلعت معايا في منتهى الجمال زي ما انتم شايفين. اللون بجد وريحتها بجد خطيره. ليه؟ عشان السمنه كانت سمنه بلدي على سمنه من السوبر ماركت، سمنه جنه. يعني بجد كانت ريحتها هايله جدا. بصي تعرفي البسبوسه ناجحه معاكي ازاي؟ لما تحطي شويه شربات وتلاقيها شربتها بسرعه. ده نجاح البسبوسه يا جماعه. جبت عندي لازم الشربات يكون بيغلي وسخن، والبسبوسه تكون مطلعاها من الفرن على طول، وتحطي عندك الشربات بتاعك، هتبقى بسبوسه في منتهى الجمال. بصوا انا بوريكم هنا قوام الشربات عندي، ولا خفيف قوي ولا تقيل قوي. طبعا زي ما انتم شايفين هي لما غليت عندي الشربات حطيت ظرف من الفانيليا. طبعا هنا خلاص بعد ما سيبها غطيتها وعشان تشرب الشربات، بردت معايا كده وهقطعها. بصوا بقى شاربه الشربات بتتكلم عن نفسها، وباينه هنا لما بقطعها طريه كده ودايبه دوب زي ما انتوا هتشوفوا دلوقتي، ومرمله كده حاجه كده اللهم بارك. بجد جربي الطريقه دي هتعجبك ان شاء الله. هتبداي على طول هتعملي الوصفه دي، مش هتعملي اي وصفه تاني. في كتير بعمل، كنت قبل كده عملت بسبوسه متكرمله، عايزه اقول لكم انجح بسبوسه عملتها هي البسبوسه دي بجد في حياتي. من غير بقى اللي هي متكرمله، المتكرمله بتدي لون، بس عايزه اقول لك دي بقى لون وطعم وحاجه كده اللهم بارك. وهتشرفك قدام ضيوفك، اعمليها في مناسبه، اعمليها في اعياد، حاجه كده بجد اللهم يعني اللهم بارك كده، حاجه جميله جدا. شايفين بقى اللون من جوه عامل ازاي؟ شاربه الشربات كده لونها تحفه جدا زي ما انتم شايفين. ايه رايكم بقى في الجمال والحلاوه؟ عايزه اوريكم بقى حته كده. بصوا لما تقطعيها، بصوا مش مستحمله اللي انتوا، بصوا حاجه كده تحفه بجد. يعني مرمله كده وجميله، واخده اللون بقى من تحت. بوريهولكم لونه عامل ازاي من فوق ومن تحت. بجد جربي الطريقه دي، مستحقه لايك كتير كتير منكم. بالله عليكم يا جماعه الناس اللي بتدخل بتحطي الكومنت وساعات ما بتحطش اللايك وساعات ما بتعملش مشاهده، بالله عليكم اسمعوا دقيقتين 5 دقايق عشان القناه تكبر بيكم كده، وابقى
احلى اخوات في الدنيا ان شاء الله. لازم نشاهد البعض كده ونسمع لبعضينا، وكلنا بناخد افكار من بعض، وكل حاجة واحدة عندها فكرة بتوريها للتانية وبننصح بعضينا، وربنا المستعان. بس كده كانت بسبوسة النهاردة، يا رب تكون عجبتكم. لو عجبتكم لايك كتير كتير منكم، ودعوة حلوة كده منكم لفلسطين وغزة. واستنوني الفيديو اللي جاي، هنعمل فيديوهات قوية جدا جدا ان شاء الله. واسيبكم بقى في رعاية الله، وجربوا بقى البسبوسة بتاعتي الجميلة دي، وان شاء الله هستنى بقى رأيكم، وتكتبوا لي في الكومنتات عملتوها وطلعت معاكم ايه. حطوا لايك، والسلام عليكم.